Pour l'instant, هنا الحضور ديالنا في الداخلة. Donc spécialement pour tout ce qui est emballage et packaging pour le secteur d'agriculture agroalimentaire et la pêche maritime. Inch'Allah, on a pris des contacts avec les associations présentes ici. On voit qu'il y a l'opportunité, qu'il y a un potentiel pour investir et on va s'installer prochainement, Inch'Allah. Pour l'instant, les usines de production ils sont en Italie, mais on va s'installer, Inch'Allah, في أكادير وفي الداخلة. المنتوج ديالنا منتوج طبيعي اللي كتشهر به مدينة تاليوين. احنا منتجين والشركة ديالنا أسسنا بشراكة مع القرض الفلاحي سنة 2007. خدامين مع حوالي 50 فلاح اللي ساينين معاهم دي كونطرا انهم غادي يعطيونا المنتوج ديالهم، وحاولنا اننا نسيرتيفيو ليهم لي بارسيل ديالهم باش يوليو في لي نورم انترناسيونو وانهم يقدروا يسوقوا المنتوج ديالهم على الصعيد العالمي بجميع الشواهد الصحيه كالونسا ايكوسيرت. بالنسبه بحال هاد المعارض هادو كيشجعونا حنايا باش نجيو نتقربوا للمواطنين ونتقربوا للكليون ديالنا. كنديروا الجبن ديال حليب الناقه، مشتقات حليب الناقه، ومشاركين في المعرض على حساب نعرفوا بالمنتوج ديالنا من بين الشركات الاخرين التعاونيات الاخرين يعرفوا المنتوج ديالنا ونحاولوا نقربوا المنتوج ديالنا للمستهلك باش يعود يتعرف شويه. ودابا منين انخرطنا في التعاونيه عندنا كندخلوا شويه من التعاونيه كمدخول يدخل لنا من التعاونيه، نعودوا كنحققوا شويه الذات ديالنا باش بحال تبقى غير في الدار جالس. الاتحاد اسسناه هذه 2019 الحمد لله، وغادي الحمد لله اسسنا هذا الاتحاد من اجل خلق فرص لعمل النساء الارامل والمطلقات، ومن اجل النساء يجبروا فاش يدمجوا معانا يخدموا يجبروا فرص العمل حتى هماتي. الحمد لله كل تعاونيه داخله معها 5 نساء تاجرها وتخلص شهريا الحمد لله. والحمد لله نشكروه الفلاحه دعمتنا من طرف المخطط المغربي الاخضر، ودعمتنا الحمد لله مصنع راعي الحمد لله يبتنا دعمتنا بسيارتين. شاركنا هاي السنة مثل السنوات الماضية. المشاركة ديالنا بمنتوجات مستخلصة من حليب الإبل والذروة. احنا في التعاونية نشتغلوا مجموعة من النساء، احنا 10 أعضاء في التعاونية، 10 نساء في التعاونية. ده المنتوج الحمد لله لقينا إقبال كبير عليه خصوصا من طرف الأجانب، ومشاركتنا ده المعرض إن شاء الله اللي تكون مشاركة متميزة خصوصا بحضور مجموعة من الأجانب اللي ممكن يسوقون المنتوج، ونشكر الناس الصاهرين على هذه الفعالية. دوش كتاح الفرصه اللي غادي نشارك تميدنا في المعرضه الداخله دوش باش تكون سبيين في المنتوج نح كتصعيد المنطقه المحليه نتيزغي دوار تيزغ جماعه قصري في نفس الوقت وين الجهات سوس المسا على اساس باش التعارف قلت نحن تميدنا هذه المعرضه نسبقوا غدا المعرض غير تبارك الله نسي قيسها جميع التمييزات المملكه المغربيه كيسميد لين تطوان كيسميد لين الفات كذلك تحت بين ميدنا نفرين ونينا التاولين غنتكناريت الليل. المهم نحن الناس ركحوا ربي واش كاستم على يزور المعرض لابد من توعيه الفكره باش التقى متكامله، انا من ناحيه الزيوت لا من ناحيه غدا المنتوجات المشتقات الحليب المشتقات كذلك ولا كلشي الحمد لله غدا كيدوش كالجزائر لابد ردي فرصه الفكره باش يسل الحمد لله الجهات الداخله بان غتفتوا تطور يعني وتحول دازوا للصحراء. الصحراء تقريبا دارت الامكانيات بس تفتوا تبارك الله سير قدام. Y estoy aquí como colaboradora para la revista por la Feria de Agricultura de Dakhla, porque queremos hacer una promoción de cómo se está llevando a cabo todo el tratamiento con la agricultura y la sostenibilidad y la importancia que se le está dando en esta feria a que el cultivo sea bastante sostenible, el tratado de agua y las energías renovables. حضرنا في هذا اللقاء المهني الهام لأنه أولا يندرج في إطار الاختصاصات المخولة للغرف الفلاحية، وهذا اللقاء فهو محطة للاستفادة من الخبرات والاطلاع على آخر المستجدات على مستوى المعدات وكذا على مستوى كذلك الشتائل ومستوى الطرق العصرية المتبعة في الفلاحة، ومناسبة كذلك للتعريف والترويج للمنتجات المجالية ديال هذه الجهة
باقي الجهات. اذا فهو من شان هذا اللقاء انه يكون عنده واحد الانعكاس ايجابي على الفلاحين للاستفاده من هذه التجارب، وكذلك فرصه لتمكين صغار الفلاحين خصوصا في المجال المنتجات المجاليه للترويج والتعريف بمنتجاتهم. فلقاءات بهذا النوع من شأنها كذلك ان تلعب كذلك دور اخر في التعريف يعني الامكانيات اللي يمكن توفر هذه الجهه على مستوى الاستثمار وعلى مستوى كذلك المستوى السياحي ومستوى كذلك ديال جلب الاستثمارات والتعريف بهذه الجهه. Nosotros somos una consultoría trabajando en Canarias y en África hace más de 20 años. Estamos muy contentos y muy satisfechos y queremos dar las gracias a los representantes de la Cámara Agrícola de Dacla por la invitación que nos han hecho, y hemos hecho una conferencia intentando que los problemas que se están solucionando en Canarias en temas de agua y en temas de energía, las soluciones puedan ser exportables aquí à Dakhla. Et cette fois-ci, à la 4e FAID, je suis venu de faire présenter l'énergie renouvelable pour l'agriculture innovante. C'est une question très importante parce que dans l'environnement de Dakhla, c'est l'agriculture qui domine et qui peut vraiment faire démarrer l'économie. Alors, je vais présenter des technologies modernes, ceux qui peuvent générer une capacité satisfaisante pour la mécanisation de l'agriculture, pour industrialisation de l'agriculture, et en même temps, je vais présenter aussi les innovations dans ce secteur. C'est avec plaisir que je parle d'une technologie qui produit de l'eau de l'atmosphère, de l'humidité par condensation. C'est très important et j'aime parler de cette technologie parce que ça va vraiment aider. C'est une très bonne solution pour la pénurie d'eau qui est de plus en plus présente et chaque année on souffre de la manque d'eau. Ici au Maroc aussi. بالنسبه للكونفيرونس دارت اليوم اللي كانت ضمن فعاليات ديال المعرض الدولي للفلاحه، مكنتنا اننا نحتكوا مع خبراء دوليين اجانب ومغاربه لمناقشه موضوع ديال الطاقات المتجدده. الان المغرب كيشهد واحد الطفره نوعيه في مجال هذه الطاقات هذه، وبالنسبه للمغرب حاليا راه هو رائد في هذا المجال من الناحيه الافريقيه. مكنتنا اننا نناقشوا معهم هذا الموضوع ونفيدهم بالتجربه ديالنا في الميدان. اليوم حضرنا مجموعة من المحاضرات التي تهم الفلاحة المنتوجات المجالية، كيفية تسويقها وكيفية تعليبها ومجموعة من الإجراءات التي يجب على المنتج والمستهلك القيام بها من أجل تسويق هذه المنتجات. طبعا الاستفادة كبيرة، وهذا النوع من العروض يصب في مصلحة الفلاحة المحلية لجهة الداخلة والذهب. بالنسبة للمداخلة ديالي تطرقت المسألة ديال التسويق والإشكالية اللي مطروحة أمام التعاونيات لولوج الأسواق. كما خصكم تعرفوا بأن وكالة التنمية الفلاحية كتشتغل على هذه المعضلة هذه، وبرمجت مجموعة من البرامج اللي منها تأهيل المجموعات المنتجة للتحضير ديالهم لولوج هذه الأسواق. كاين إنشاء منصات لوجستيكية وتجارية لحل المشكل اللوجستيك لدى التعاونيات وتجميع المنتوجات
والرفع من جودة الخدمات. احنا كتعاونيه مثلا من خلال يعني التجربه ديالنا ولا استفدنا من مخطط المغرب الاخضر يعني معدات التثمين، وكذلك انا تخلقت لنا فرص اننا نشاركوا في معارض دوليه لا وطنيه ولا دوليه اللي عرفنا بالمنتوج ديالنا وتعرفنا على التجارب يعني تجارب متنوعه. هذا هو اللي خلانا مثلا اننا حنا نزيدوا يعني نحسنوا في المنتوج وكذلك نحسنوا في الدخل ديال التعاونيه. موازاة مع تنظيم الملتقى الدولي للفلاحه بمدينه الداخله، ارتأت المديريه والغرفه الفلاحيه تنظيم هذه الندوه العلميه حول تثمين وتنميه وتسويق المنتجات المجاليه. ولهذا الغرض كانت مداخله تتعلق باستراتيجيه وزاره الفلاحه لتنميه المنتجات المجاليه على الصعيد الوطني والجهوي اللي تقدمت بها مديريه السلاسل. ثم عرض ثاني يتعلق بتجربه دخول المنتجات المجاليه المغربيه وتاريخها الى الاسواق العصريه تقدمت بها وكاله التنميه الفلاحيه. ثم تدخل ثالث من خبير في ميدان التثمين وتسويق المنتجات المجاليه نموذج اركان بجهه سوس ماسا. كذلك كانت هناك شهادات لتعاونيات فلاحيه اللي يعني اشتغلوا بداوا من الصفر من لا شيء، والحمد لله اليوم تيديروا التصدير وتيدخلوا للاسواق الكبرى، وهذا من شأنه غادي يشجع وغادي يساعد التعاونيات المحليه والتعاونيات ديال المناطق الاخرى بانه تبادل الخبرات، وهي درس لهم على انه لي بون براتيك او المشاريع الجيده كيفاش دوك الناس وصلوا باش غادي يشتغلوا حتى هما باش يوصلوا كذلك. المداخله ديالي كانت تعلقت بالاساس بافاق تسويق المنتوجات المحليه والاكراهات اللي كتعرض لها هذه النقطه هذه، وركزنا بالاساس على ضروره يعني التنسيق ما بين المتدخلين في القطاع وبالخصوص وزاره الفلاحه اللي قامت مشكوره بواحد العدد ديال المشاريع ديال التنميه وديال التثمين وديال المواكبه والترويج ديال المنتوجات المحليه، ولكنها كتبقى راهنه كذلك بتدخل من شركاء اخرين بخصوص وزاره السياحه والمنتخبين يعني المؤسسات المنتخبه المحليه سواء الجهويه ولا الجماعات القرويه والبلديه باش تبلور واحد الرؤيه ديال الترويج للمجال اللي غادي يتمكن بطبيعه الحال تحسين الوضوح ولا الفيزيبيليتي ديال المجال من اجل ترويج المنتوجات اللي كتخلق فيه بشكل اساسي. Donc, la présentation que j'ai faite aujourd'hui, elle a été surtout axée sur quelle méthodologie mettre en place justement pour répondre au goût de ces consommateurs, que ce soit pour les laits pasteurisés, que ce soit pour les types de transformation comme le fromage ou les crèmes glacées. Et puis, comme la problématique du Maroc, c'est quand même l'éloignement des zones de production et des zones de consommation, c'est qu'est-ce qu'on peut faire pour transformer ce lait en lait en poudre de bonne qualité qui puisse être transporté à longue distance dans les meilleures conditions possibles. المداخلة اللي كانت قمت بها هذه المساء هذا على الإسهال عند الحوار للتعريف بالأهمية ديالو في النفوق عند الحيران والخسارات اللي ينتج عنها في القطيع، وكذلك المسببات ديالها والطرق والوسائل الناجعة للعلاج وللوقاية من هذا الإسهال في إطار يعني التثمين ديال المنتوجات الفلاحية وخاصة المنتوجات ديال الإنتاج الحيواني. كاين عملية تسمين اللي كنقدروا نلخصوها في ان دوك الإبل كنجيبوهم يعني للحوش يعني في الاسطبل وكنعطيهم اعلاف كنسميوها اعلاف مركزه واعلاف كنسميوها خشنه كالفصه التبان الى غير ذلك،
ومن بين الاسئله المهمه اللي كان خصنا لابد من نجاوبوا عليها في لجعل هذا القطاع ديال التسمين يعني منتج ومربح الى غير ذلك، هو نشوفوا اش من وجبه غذائيه كتوالم هذا الابل وهذا نمط الانتاج. إذا دائما في إطار فعاليات النسخة الرابعة من المعرض الدولي للفلاحة اللي ينظم مدينة الداخلة، بالتوازي دائما معه تم تنظيم مجموعة من الندوات والعروض بتعطير مجموعة من الأساتذة والخبراء الوطنيين والدوليين من دولة المجر، من فرنسا، من إسبانيا، من فرنسا، من إسبانيا ومن كندا، واللي همت مجموعة من المواضيع تتعلق بالطاقات المتجددة، استخدامها في الفلاحة، تصفية مياه البحر لأغراض فلاحية، الصحة الحيوانية، تثمين منتوج الإبل. واليوم توجت هذه اللقاءات كذلك بطاولة مستديرة مع رئيس وأعضاء فيدرالية سباقات الهجن بفرنسا، واللي كان الغرفة الفلاحية الشرف في المشاركة معهم في النسخة الأولى من المعرض الدولي لسباقات الهجن المنظم بفرنسا. وتم الاتفاق على تعزيز هذه الشراكة وتثمينها، وتم الاتفاق على تحضير لتنظيم سباق الهجن الدولي في مدينة الداخل. La Fédération française, c'est un groupement d'associations françaises qui travaillent dans le chameau, d'entreprises françaises qui travaillent dans le développement des produits dérivés et des scientifiques français. Donc on est un groupement d'associations de ces entreprises et on travaille à l'étranger, on travaille en France, on travaille sur le développement des courses aussi de dromadaires en France. On organise une Coupe de France, un championnat de France sur les hippodromes de France. Et donc on a reçu au dernier salon qui s'est déroulé à Paris, à Janvier, au mois de septembre, une délégation d'Arla qui s'est présentée, qui nous a fait de beaux stands. Et puis, dans ces relations, on se retrouve ici. Voilà. Donc c'est assez formidable. On est très heureux vraiment d'être accueillis par Darla, par cette délégation intéressante. Et puis notre objectif, donc, c'est de montrer notre présence, de développer éventuellement des projets sportifs avec la région de Darla sur les courses de dromadaires et puis de présenter nos actions.